السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله راح نديرو مع بعض وصفه المشاوي. هذه الوصفة مشاوي، بصح مشاوي في الطاجين، يعني والله العظيم اللي فيها goût تحسبوا راها مشوية على الجمر، تحسب بشعات المجمر وشويتو هاد المشاوي. لكن من فضلكم كملاحظه، هادو المشاوي يخرجوا لك غير فوق طاجين يكون ثقيل ولا فوق une plaque تكون ثقيلة. هذه هي. المهم انا كان عندي une tranche تاع اللحم تاع غنمي، قسمتها مكعبات. كان عندي تاني صدر دجاج قسمتها كما راكم تشوفوا مكعبات، وكان عندي la viande hachée. اذا اللحم الغنمي درته كيما راه بشوية ملح، شوية بشوية ملح وصاي. و la viande hachée و le poulet درت فيهم سكنجبير، شوية حرور، درت توابل دجاج ودرت الملح. وكان عندي شوية روز خدمتها غير كيما هكا، يعني بالزعفران وكاع، ودرت salade وزوقت هذا le plat كيما راكم تشوفوا. اذا ما تنسونيش بلايكاتكم، ما تنسوش الاشتراك في قناتي، وخلوا لي تعليقات تاعكم كي جاكم le plat، وان شاء الله تجربوه، ومع السلامة.